الله والقى لي بوكيمون، بس انا صوت ضوجتها امي ماشي طلعتنا 6 الصبح، قلت لها بوكيمون جوا الفراش. انا ضوجتها صحيح. شنو؟ اكو بوكيمون بهالبيت. خراب انه بهذا البيت. صاير جوا ذي بالغرفة اللي جوا. هذا شلون هسه راح اقول له؟ اقول له اكو بوكيمون ببيتكم سيقتلني، 6 الصبح جاي اكيد راح يقتلني. اقول لك هذا بوكيمون مو موجود، كلش نادر. ادق الباب. ما ادري ايش هذا. جاي جاي. السلام عليكم عمي. وعليكم السلام. تفضل حبيبي. بس اريد الشغلة والله الله يخليك عمي، والله محتاجها كلش ضروري. قول لي ايش محتاج حبيبي؟ تريد فلوس؟ لا عمي ما محتاج فلوس، بس محتاج غير شغله كلش ضرورية. محتاج مي ابني، تريد تشرب؟ لا عمي ما اريد مي، رحم الله والديك، بس ردت بوكيمون جو والله الله يرضى عليك. بوكيمون ايه اجيب لك. شنو؟ اقصد عمي بوكيمون والله الله يخليك كلش محتاجه ضروري. والله ما تستحق على روحك، جاي الساعة 6 الصبح والناس نايمة وتدور بوكيمون. عمي والله العظيم ضروري، الله يخليك لا تصير مثل مطردة 6 الصبح، الله يخليك. زين انت تدري هالغرفة تواليت اصلا؟ عمي يجوز الميكروفون محصور مو بعيدة يعني، ودخلت تواليت يمكم، الله يخليك محتاجه كلش. تريد بوكيمون؟ اي والله عمي كلش رايده. هي تدلل، اسجل لك بوكيمون من جوا بشده يعجبك. عندك بوكيمون ثاني عمي؟ اصبر اسجل لك والله بشرفك عمي، اعطيني اياه، جيب لي الله يخليك. اصبر لي اسجل. جبت لك بوكيمون بشده. وين البوكيمون؟ طول البوكيمون 46. والله عمي طول 46، شنو هذا طول 46؟ ما ادري بيه. اي هذا نادر انت ما تدري بيه. لا عمي ما ادري ما ادري، قول. يسمونه نعال ابو الاصبع. لا عمي الله يخليك. تعال نعال ابوك لا ابوك. لا عمي الله يخليك بعد ما اسمع. كلب من الكلب. والله جايني شنو؟ اريد بوكيمون 6 الصبح المعفن. الناس طالعه على شغلها، الناس 6 الصبح تطلع تشتغل، انت تدور لي بوكيمون؟ والله ما استحي على نفسك. تبسز ايش كبرش قد يدور بوكيمونات 6 الصبح. والله شنو؟ اكو بوكيمون بالتواليت. ما يستحي. هذا البوكيمون مالتي انا يجي بيتي يعني مالتي قد ايش بساطي. بوكيمون مالتي هذا البوكيمون. انا نزل. الله هاي واقف على التواليت. خرب انه وقعت بالماء. الله يوفقك شاورني.